الجيش السوداني يسقط طائرة شحن إماراتية محملة بالأسلحة قبل وصولها إلى مطار الفاشر. وشحنة تقدر بنصف مليار دولار تكشف مسارا جديدا لخطوط الإمداد الموجهة إلى حميدتي. عمليات برية واسعة للجيش السوداني تنطلق من عدة محاور، ومسيرات الجيش السوداني تغير شكل المعركة وتضرب للمرة الأولى عمق معاقل الحركة الشعبية في الجبال، وتدمر شرايين الإمداد في غرب كردفان.